اللهم بارك. معاكي قطايف يا جماعه، ومعاكي هنا الزبيب وايه وجوز الهند، مش هكتر. معاكي هنا بلح، تمام كده. بلح اهو اهو، وايه كده. هقفلها بقى كده، تمام. بس أنا مش عارفه بتفرود ليه، يعني اتفتحت مش عارفه ليه. نجرب واحده كده تاني. ممكن يكون عشان حطيت قطعتين كده، حاجه بسيطه قوي، عشان نحط واحده بس. بصوا كده كده. ممكن يكون عشان حطيت حتتين وراح ايه شققت. نجرب كده، نحط بقى حاجه بسيطه برضه كده، مش هحط كتير، حته كده، عشان هي تقريبا لما بتكتر بايه بتشقق. انا معملتش حلويات كتير اوي في رمضان، بس اهو. دي ممكن تحشيها جبنه، ممكن تحشيها بلح، ممكن تحشيها يعني حاجات كتير. ممكن تحشيها لحمه مفرومه كده اهي. كده اللهم بارك. بصوا كده، بسم الله ما شاء الله. القطايف يا جماعه بعد ما خلصت، قطايف يا جماعه البلح والزبيب. بصوا كده اللهم بارك.